في حلقة جديدة من نصائح صيدلاني اللي خصصناها لشهر رمضان الكريم. اليوم غادي نتكلموا على السيدة الحامل وشهر رمضان. بالنسبة للسيدة الحامل اللي غادي تصوم، كانوا هناك عدة دراسات اللي قاموا بهم الباحثين باش يشوفوا الفرق بين السيدة اللي صامت وهي حامل والسيدة اللي ما صامتش، وداروا مقارنات. وهنايا ما كانش عندهم شي اختلاف، بان الاطفال كان عندهم تقريبا نفس الوزن في كلتا الحالتين. معدل الذكاء عند الاطفال بجوج كان تقريبا بحال بحال. حتى بالنسبه للصحه ديال الوليدات ما كانش شي فرق كبير. السيدات اللي كيمنع عليهم الطبيب انهم يصوموا، بحال اللي كيكون عندهم تعب شديد او اللي تيكون عندهم اجتفاف اللي ناتج على التقي اللي كيكون كثير، او لا كيكون عندهم داء السكري، او لا انيميا حاده. بالنسبه للسيده اللي كيكون تقدر تصوم، كنبغيو نشرحوا بان الحمل ماشي مضطره السيده انها تاكل لجوج الناس، هي كتاكل جوج مرات احسن. والسعرات الحراريه اللي كتزيد في الفتره ديال الحمل هي 8000، نقدروا نقولوا 80000 سعره حراريه في طول، زايده على السعرات اللي كتاخذ السيده العاديه، اي ما يقارب 285 سعره حراريه في اليوم. الا جينا نشوفوا كيفاش السيده تقدر تصوم، اول حاجه غادي نتكلموا عليها هي الادويه اللي كتاخذ. الا كانت الطبيب عطيها ادويه بحال ديال فيتامينات او الحديد، الفيتامينات تقدر تاخذهم مورا الاكل. كاين السيدات اللي ما كيتحملوهمش على الريق، وكاين الحديد هذا بالعكس كان خاصها تاخذو وهي ما واكلاش. هنايا كنصحوها انها تاخذو بعيد على الوجبات، يعني مورا الفطور بواحد 3 سوايع تتكون المعده اخوات ليها. وهنايا كتاخذوا مع شويه ديال الفيتامين سي، كنصحوها تاخذ برتقاله او حبه ديال الكيوي. بالنسبه للسيدات اللي كيكون عندهم تقيؤ بزاف، هنايا كنصحوهم انهم ياخذوا منتوجات اللي تيكون فيهم الزنجبيل او السكينجبير ديالنا. هنايا ما فيه حتى ضرر بالنسبه للبيبي. هاد المنتوجات كينقصوا من التقيؤ الرضا اللي كيكون عندها. بالنسبه للسكينجبير تقدر تاخذو محكوك ديرو في الماء ديالها، او لا تقدر تاخذو في الاكل اللي كتاخذو، او لا كاينين منتجات كيتباعوا في الصيدليه كيحبسوا القيء. هنايا غادي ندوزو نتكلموا على الاكل اللي تقدر تاخذو. بالنسبه للمراه الحامل اللي كتكون سواء في الاول ديال الحمل ديالها او في الاخير، كنعرفوا ان المعده كتولي عليها اون بريسيون، واحد الضغط من طرف الجنين. كنصحوها انها تفرق الاكل ديالها، الوجبات ديالها، تاخذ الافطار وترتاح شي شويه، واحد ساعتين ولا ثلاثه، وتاخذ وجبه واحده اخرى. جاها شويه ديال الجوع تقدر تاخذ ان بوتي واحد الوجبه خفيفه، وتقدر تاخذ السحور ديالها حتى هو. هنايا اش تقدر تاخذ في اي وجبه. بالنسبه للافطار كنعرفوا بان الماء ماده مهمه للمراه الحامل، وسورتو انها عندها واحد الجنين باش كتعطيه واحد الترطيب وواحد الكميه ديال الماء اللي هو محتاج ليها. كنصحوها انها تشرب طول الليل، تقدر توصل حتى ل2 لتر ونص الماء باش تشرب لهاد الكميه وتكون متاكده انها شربتها. تعبرها في قاروره ديال الماء، قرعه ديال الماء ديالها، وتحطها باش تعرف شحال شربات ديال الماء. كتجي كتاخذ الماء مفرق، ما كتاخذوش كله في الفطور او كله في السحور. كتاخذ كاس ديال الماء في الاول، ما يكونش بارد بزاف ولا سخون، الحراره ديال الغرفه، وتاخذ معاه شويه ديال التمر اللي كنصحوا وحده 3 أو 5، وما يكونش معسل بزاف. ترتاح شي شويه، تاخذ الشوربه. هنايا المواد اللي خاصها تاخذها واللي واجب عليها تاخذها هي 6 حتى 7 ديال الحصص ديال الفواكه وديال الخضروات. هاد الحصص ديال الخضروات حنا كنصحوها تاخذها على شكل شوربه. اللي ما كتحملش الشوربه ولا سميتو تقدر تاخذها على شكل سلطه، ترتاح شي شويه، ومن بعد تجيب الوجبه ديالها البرينسيبال اللي هي الاساسيه. تحط شويه ديال اللحم او الدجاج او السمك. حنا كنصحوا بزاف بالسمك عند السيده الحامل لان السمك مهم لها. وتاخذ نشويات، واحد الحصه ديال النشويات، رز ولا قمح ولا خبز، المهم النشويات باش يعطيوها الطاقه باش تقدر تصوم. تاخذ الحصه ديالها ديال الخضروات وترتاح. من بعد كتجي واحد 3 سوايع تاخذ الا عندها شي حديد ولا شي حاجه، وتاخذ وجبه الا عندها شويه ديال القدره انها تاكل وجبه خفيفه، سلطه فيها شويه ديال يا اما بيض يا اما سمك، او المهم تكون شي وجبه خفيفه. هنا ديما كنقولوا تنصحوا السيده الحامل انها تاخذ بزاف الوجبات خفاف على انها تاخذ وجبه دسمه ولا قويه اللي ما كدير لها عسر في الهضم.
نقدروا ننصحوها كذلك انها تاخذ جوج الحصص ديال المنتوجات الحليب او الحليب، كاس ديال الحليب او جبن. هنايا تيردوا البال السيدات الحوامل اللي كيكون ممنوع عليهم الجبن الطري، كيكون ممنوع عليهم لان عندهم واحد المشكل في الحمل. هنايا كيردوا البال، كيكونوا متبعين مع الطبيب وكياخذوا الانواع اللي عطاهم. تنصحوها كذلك انها تقدر تاخذ شويه اللوز، شويه الفواكه الجافه. اللي ما تنساش هو الالياف، لان كنعرفوا بان في وسط في الصيام كيكون شويه ديال الاجتفاف ويقدر يكون امساك. كنصحوها انها تاخذ شويه ديال البرقوق اللي ديالنا اللي كنديروا في الطاجين، ديروا شويه ديال المطايب وتاخذوا مع شويه زيت البلديه. ما تنساش تاخذ كذلك الزيوت اللي كتكون طبيعيه بحال الزيت البلديه، او الزيوت اللي تكون صحيه بحال زيت الكركاع او ما شابه. بالنسبه للسحور كنصحوها تاخذ مواد مشتقات الحليب، تاخذ ماده اللي تعطيها الطاقه، خبز كامل الدسم او لا مواد مشابهه. تقدر تاخذ خضروات، المهم تشوف هي القدر اللي تقدر تحمله وما يجيهاش الجوع وميم طو ما تكونش حاسه بالتعب. الا تبعت السيده هاد النصائح كلها، وكنزيدو نشدو انها الا عندها شي دواء ولا عندها شي عياء ولا شي حاجه تستشر مع الصيدلي اولا مع الدكتور باش تكون الحمل ديالها والصيام ما كيتنافاوش. وكنتمناو لكم صيام مبارك.